الشعب يا غدار، سلاح اشتريته بدمك بدي احمي عرضي واحمي الدار. لا تقتلني بسلاحي، سلاح الشعب يا غدار، سلاح اشتريته بدمك بدي احمي عرضي واحمي الدار. أعلن انشقاقي عن الجيش وانضمامي إلى صفوف شباب سوريا مع عدد من عناصر الجيش العربي السوري الحر. أعلن انشقاقي عن صفوف الجيش العربي السوري. الجيش البطل الغالي أقسم لحمى الديار، تدخول الشرف الغالي وتصير لحمى بشار. هذول اخوانك لا تقتل، توصل حالك وصلة عار، ليش ترتكب خطية ما يمحيها زمن ونار. لا تقتلني بسلاحي، لا تقتلني بسلاحي، سلاح الشعب يا غدار، سلاح اشتريته بدمك بدي احمي عرضي واحمي الدار. نحنا اخوة ببلادي مهما كانوا مهما صار، الله اكبر من نادي على العدو على الغدار. نحنا اخوة ببلادي مهما كانوا مهما صار، الله اكبر من نادي على العدو على الغدار. كلنا وحدة وطنية، حرية هدف الثوار، سوريا حرة أبية، شرف العزة للأحرار. لا تقتلني بسلاحي، لا تقتلني بسلاحي، سلاح الشعب يا غدار، سلاح اشتريته بدمك بدي احمي عرضي واحمي الدار. لا تقتلني بسلاحي، سلاح الشعب يا غدار، سلاح اشتريته بدمك بدي احمي عرضي واحمي الدار، احمي عرضي واحمي الدار، احمي عرضي واحمي الدار. على انشقاقي عن الجيش العربي السوري. اقسم لحمى الديار، يدخل الشرف الغالي وتصير لحمى بشار.